في عام 1992 مرت الذكرى الخمسمية على أكبر وأشهر خطأ في التاريخ البشري لقد أبحرت كروستوفر كولومبوس من ميناء برشلونة أبحر من ميناء برشلونة في رحلة البحث عن الهند فاكتشف أمريكا خطأ كتبت هذه القصيدة في هذه الذكرى وهي مبنية على أساس تقليد لدى زعماء الهدو الحمر إذ كانوا عندما يهزمون ويستسلمون يلقون خطبة بليغة عن فلسفتهم في الطبيعة والحياة أمام الرجل الأبيض هذه الخطبة هي خطبة الهند الأحمر ما قبل الأخيرة أمام الرجل الأبيض إذن نحن من نحن في المسيسيبي لنا ما تبقى لنا من الأمس لكن لون السماء تغير والبحر شرقا تغير يا سيد البيض يا سيد الخيل ماذا تريد من الذاهبين إلى الشجر الليل عالية روحنا والمراعي مقدسة والنجوم كلام يضيء إذا أنت حدقت فيها قرأت حكايتنا كلها النجوم كلام يضيء إذا أنت حدقت فيها قرأت حكايتنا كلها ولدنا هنا بين ماء ونار ونولد ثانية في الغيوم على حافة الساحل اللازوردي بعد القيامة عما قليل فلا تقتل العشب أكثر للعشب روح يدافع فينا عن الروح في الأرض يا سيد الخيل علم حصانك أن يعتذر لروح الطبيعة عما صنعت بأشجارنا آه يا أختي الشجرة لقد عذبوك كما عذبوني فلا تطلب المغفرة لحطاب أمي وأمك لن يفهم السيد الأبيض الكلمات العتيقة هنا في النفوس الطليقة بين السماء وبين الشجر فمن حق كولومبوس الحر أن يجد الهند في أي بحر ومن حقه أن يسمي أشباحنا فلفلا أو هنودا وفي وسعه أن يكسر بوصلة البحر كي تستقيم وأخطاء ريح الشمال ولكنه لا يصدق أن البشر سواسية كالهواء وكالماء خارج مملكة الخارطة وأنهم يولدون كما تولد الناس في برشلونة لكنهم يعبدون إله الطبيعة في كل شيء ولا يعبدون الذهب وكولومبوس الحر يبحث عن لغة لم يجدها هنا وعن الذهب في جماجم أجدادنا طيبين وكان له ما يريد من الحي والميت فينا ولكن لماذا يواصل حرب الإبادة من قبره للنهاية ولم يبقى منا سوى زينة للخراب وريش خفيف على ثياب البحيرات سبعون مليون قلب فقأت سيكفي ويكفي لترجع من موتنا ملكا فوق عرش الزمان الجديد أما أنا أن نلتقي يا غريب غربيني في زمن واحد وفي بلد واحد مثل ما يلتقي الغرباء على الهاوية لنا ما لنا ولنا ما لكم من سماء لكم ما لكم ولكم ما لنا من هواء وما لنا ما لنا من حصن ولكم ما لكم من حديد تعال لنقتسم الضوء في قوة الظل خذ ما تريد من الليل وترك لنا نجمتين لندفن أمواتنا في الفلك وخذ ما تريد من البحر وترك لنا موجتين لصيد السمك وخذ ذهب الأرض والشمس وترك لنا أرض أسمائنا وعد يا غريب إلى الهند وأبحث عن الهند أسماؤنا شجر من كلام الإله وطير تحلق أعلى من البندقية لا تقطعوا الشجر الإسمية أيها القادمون من البحر حربا ولا تنفثوا خيلكم لهبا في السهول لكم ربكم ولنا ربنا ولكم دينكم ولنا ديننا فلا تدفنوا الله في كتب وعدتكم بأرض على أرضنا كما تدعون ولا تجعلوا ربكم حاجبا في بلاط الملك خذوا ورد أحلامنا كي تروا ما نرى من فرح وناموا على ظل صفصافنا كي نطير يماما يماما كما أطار أسلافنا الطيبون وعادوا سلاما سلاما ستنقصكم أيها البيد ذكر الرحيل عن الأبيض المتوسط وتنقصكم عزلة الأبدية في غابة لا تطل على هاوية وتنقصكم حكمة الانكسارات تنقصكم نكسة في الحروب وتنقصكم صخرة لا تطيع تدفق نهر الزمان السريع ستنقصكم ساعة للتأمل في أي شيء لتنضج فيكم سماء ضرورية لطراب ستنقصكم ساعة للتردد ما بين درب ودرب سينقصكم يوربيدس يوما وأشعار كنعان والبابليين تنقصكم أغاني سليمان عن شلميد سينقصكم سوسن للحنين سينقصكم أيها البيد ذكرى تروض خيل الجنون وقلب يحق الصخورة لتسقله في نداء الكمنجات ينقصكم وتنقصكم حيرة للمسدس إن كان لابد من قتلنا فلا تقتلوا الكائنات التي صادقتنا ولا تقتلوا أمسنا ستنقصكم هدنة مع أشباحنا في ليالي الشتاء العقيمة وشمس أقل اشتعالا وبدر أقل اكتمالا لتبدو الجريمة أقل احتفالا على شاشة السينما فاخذوا وقتكم لكي تقتلوا الله ونحن نودع نيراننا لا نرد تحية لا تكتبوا علينا وصايا الإله الجديد إله الحديد ولا تطلبوا معاهدة للسلام من الميتين فلم يبق منهم أحد يبشركم بالسلام مع النفس والآخرين وكنا هنا نعمر أكثر لولا بنادق إنجلترا والنبيذ الفرنسي والإنفلوانزا وكنا نعيش كما ينبغي أن نعيش برفقة شعب الغزال ونحفظ تاريخنا الشفهي وكنا نبشركم بالبراءة والأقوال لكم ربكم ولنا ربنا ولكم أمسكم ولنا أمسنا والزمان هو النهر حين نحدق في النهر يغرورق الوقت فينا ألا تحفظون قليلا من الشعر كي توقفوا البذبحة ألم تولدوا من نساء ألم ترضعوا مثلنا حليب الحنين إلى أمهات ألم ترتدوا مثلنا أجنحة لتلتحقوا بالسنون وكنا نمشركم بالربير فلا تشهر الأسلحة وفي وسعنا أن نتبادل بعض الهدايا وبعض الغناء هنا كان شعبي هنا مات شعبي هنا شجر الكستناء يخبي أرواح شعبي سيرجع شعبي هواء وضوء وماء خذوا أرض أمي بالسيف لكنني لن أوقع باسمي معاهدة الحب بين القتيل وقاتله وأعرف أني أودع آخر الشمس وألتف باسمي وأسقط في النهر أعرف أني أعود إلى قلب أمي لتدخل يا سيد البيض عصرك فارفع على جثتي تماثيل حرية لا ترد تحية واحفر صليب الحديد على ظلي الحجري سأسعد عما قليل أعالي النشيد وأطلق فيها عصافير أصواتنا ها هنا انتصر الغرباء أرواحنا نجمة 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 في فضاء النشيد سيمضي زمان طويل من مقابرنا تفتحون الطريق إلى القمر الإصطناعي هذا زمان الصناعات هذا زمان المعادن من قطعة الفحم تبزغ شامبانيا الأقوياء هناك موتى ومستوطنات وموتى وبولدوزرات وموتى ومستشفيات وموتى وشاشات رادارة ترصد موتى يعيشون بعد الممات وموتى يربون وحش الحضارات موتى وموتى يموتون كي يحمل الأرض فوق الرفات إلى أين يا سيد البيض تأخذ الشعبي وشعبك إلى أي هاوية يأخذ الأرض هذا الروبوت المدجج بالطائرات وحاملة الطائرات إلى أي هاوية تصعدون لكم ما تشاءون روما الجديدة إسبارت التكنولوجيا وأيدولوجيا الجنون ونحن سنهرب من زمن لم نهيئ له بعدها جسنا سنمضي إلى وطن الطير سربا من البشر السابقين نطل على أرضنا من حصى أرضنا من ثقوب النجوم نطل على أرضنا من كلام الغيوم نطل على أرضنا من هواء البحيرات من زغب الذرة الهش من زهرة القبر من ورق الحور من كل شيء يحاصركم أيها البيض موتى يموتون موتى يعيشون موتى يعودون موتى يبوحون بالسر فلتمهلوا الأرض حتى تقول الحقيقة كل الحقيقة عنا وعنكم وعنكم وعنا هناك موتى ينامون في غرف سوف تبنونها هناك موتى يزورون ماضيهم في المكان الذي تهدمون هناك موتى يمرون فوق الجسور التي سوف تبنونها هناك موتى يضيئون ليلة الفراشات موتى يجئون فجراً لكي يشربوا شايهم معكم هادئين كما تركتكم بنادقكم فاتركوا يا ضيوف المكان مقاعدة خالية للمضيفين كي يقرأوا عليكم شروط السلام مع الميت اشتركوا في القناة